السلام عليكم. يثما سويثما يعز نيريفيا النغ ماني مهجام غدا خرني غبار يثما النغ يجو قادي ضم قراني كني ويكنينت سكور شينو مسيتي مغاتيريم ذي الصحة ذي هنا تذاث إيشوان يثما سويثما تواجد غدانيتا مش توارا مواني باش هذاك الشغل يجن جرعة أمل باش هذاك الشغل يجن طاقة إيجابية يثما ثنغ سويثما ثنغ ونشسنغ بأنه التصني وذان تعانى نفسيا، التصني وذان تعانى ماديا، التصني وذان فقدن أقرب المقربين غاصن، التصني وذان ذي سن الخوف وتعيش نيجي الهاجي سن الخوف، يكثى القيل والقال، يكثى كثرة السؤال، يكثى التصني وذان كوريجن قارس الشين فيرس سنت مازيغتي يلغي بالغاه ذاني تقارسني يثما سويثما يعزن يقيما ان شاء الله شهرين غتنصبرك ويا نستغفوسي ويا نحاول ما امكن ان نفسخ الفقير، نحاول ما امكن اسنوش يجن الامل الارمله اثني وغات تجي حد نحاول ما امكن نعاون ويا ان شاء الله ويقيم شهر واحد مشينا المغرب هذه التحليل هذه اللقاح كورونا هذا بدان التصني وذان تسقسان مش غيري التحليله التصني وذان كذن الزايس التصني وذان مشناون الشينا كيوم نقارس تحليل الشينوا وذا يسن التقيجا ولكن سنين خصني تزيل المنبره باللي امبوسيبل نغ مستحيل الدوله في حجم الدوله انه تخسر المضره الشعب الناس ذاني تقارسني يثماس ويثمام مش تغيس التحليله نغمه مش تغيس اللقاحه ذا مزوار اذيري زي استفدن الجيش نغ القوات المسلحه الملكيه ازاي استفدن اضبيبا ازاي استفدن اني غاد جاك طازي 45 سنه هذا يسنقن ازيد زي 10 مليون و250 واحد مش ديوس هذه التقرير اواني 21 يوم اذقن المرحله ويستناين اسنعاوذن الجرعه الثانيه يوذنا يدنيغ وذبذانا ذقن يوذاني غاد جا 18 سنه 45 سنه السني هذا سنعاوذن البقيه يقيمن ماني غنوض ان شاء الله تعالى هذه التحليله اللقاحه هذه معمم خل المغرب ما يميدو صيغه السيورغ كذلك باش هذوك شغل عمليه يثما هذا سنين ان شاء الله الرحمن الرحيم في شهرين ثلاثه تعذر الوضعيه انذور مره يثنغ انعنق رحبابنا اني جان اجمى ذي ومان هذاك حن غثمان نسن اتزان الوالدين نسن يثما ثنغ سويثما ثنغ يتويخسنا ذي قفيشتا التسر وقت نسا ذي قفيشتا تلاميذ نغ ان شاء الله الطلبه نغ يعزن هاد السعدون الامتحانات نسن انذور غ الحياه النغ بلا ما ذتوغ يثماث نغ التوغ يشجل نغ الحج هاد راحنا الحجن انا ذور غ المساجد انا ذور غ بيت الله الحرام انا وقوف عرفه انا ذور غ الحياه النغ الطبيعيه سنغ الى نحر ثحرن تماره ولكن وسيغ غربحه باش هذا مينيغ بانه الصبر يخص ذيري يخص وان تقنيتشا يخص وان تحسيشا غيوذان المتشائمون يخص انني ان بعد العسر يسرا انا منس القضاء والقدر وانني في وشا اتشاق فوشت في وشا يوم جديد ان شاء الله تعالى. ثانيتا نقطة مزوارو تيزي خصغذ بذير بخصوص المستشفى الحسني قاغسني يثماس ويثمان يعزني تسقسان من توقيع عندي المستشفى النير نخص ضروري واللسان نضمه الى لسانكم ورنغ خاشع يكنيو ذمين تقام كنيو نقرصن المديريان الصحة ونقرصن المندوبيان الصحة في السرمانغ مرة يمنوسني جاندير واشوم من تمازيخت مرة امنوسي جاندي النظا ذي الحسيمة ذي ريفين مرة هذا خفيني ما يمي وقاغسني برلمانيين النغ الاصل هو التوي من الوزير هذا سعاوذغ الاصل هو ذي معاينة ميدانية الاصل هو دياسغ المستشفى الحسني
الاصل هذه قميشي العامل الاقليم علي خليل يقيمن ذي الاسبوع ذي ترتيه ما يعذون يقا كيسن الحساب سيغ لا طابل، والمصادر ايضا تدقاق مصادر موثوقه جدا يحاسب ضبيبا ما يمي مثران كش ما يرابور نفران ما يمي يوقع فران منايا مره قاغسن يضبيبا يتقل المجهود السانيتا هذاهم تعاوض هذاهم تينيق ولابد ثغويث خصها تعوض، ولكن ثغويث ايجابيه ونيجي نشان حاجات تصبحانت اص نصفق وصنافع القبعه ونيجي نشان حاجه تعفانت السنين يشك ثقيل مانايا غلط غاك الفرصه غاد الدورات ثنقيتي خص غادي نير تعقرم كيدير زي شهان ثلاثه غيا يثمات سوي ثماره ميد يذبان الحاله ثم زواروت المواطن نير نهارا نستوى خاص ونيديوسين زقليمان زي فرانكفورت تعقرم باللي تنيت تغا اول حالات وثوا سبيطار الحسنيه او انا سيبند 12 الحالات كيجن اسره نيجن الدكتور رخدني مره تغور النغي تاع رجيجيع رخدني مره نسيور نقارس لابد نتحمل المسؤوليه كوريجن زي ومشان الناس نستهتر يا يتماسو ما يعزن ونكسبوا الامر الجديه يا يتماسو ما يعزن توانقرص بانه ايطاليا تمتان ديال الكولوار توانقرص برازيلي وذان تمتان ديال الشارع توانساور خشينوا تمتاني وذان ديال المستشفيات نقارسي خص منايا ودي تكويت شغل النظار خص غدا ومينيغ بانه يجي الحاله يظناض برامز كارتيس من الناس في وضغ المستشفى الحسني يكا 10 مينوت يموت 10 مينوت يموت قبل كراميس كين سكانير وفين بانه ثاروث النص لي بولنيا ان كوفيد 19 شين تا ثاروث كمرنت ثم ثاروث يعني يود تا غلا فاز فينال يود غلوطو جام ماكسيموم ما يتحمل بنادم بالصفه ذي مثوانيتا بوركي شك بوركي شم بوركي كني وتفابريكاتي وفيديوات غلط سبيطار الحسني بوركي كني وقامسن نوح عالجم ذي ذودري النوم بوركي كني وكامسن غا الكلينيكات مع العلم انه بعض الكلينيكات تغين السبب ان نموت هو الطاس نيوذان نيغجيني وذان تمتان دي ذودري النسن روح خزاث غا السلطات اني كين تصريح بالوفاه شحال يوذان يموتن دي ذودرين ثلثين اكثر مما تتصورون. نزرى فيسبوك يتساور نزرى نشسنغ يجي حاج هو انه مرى القطاع ذيس الفساد يخص فضحق الفساد النيوسيني غير المسؤول يخص تعذرد، ولكن واترك يرغبوس كيج ومشان تعالج ندايس هذا راح غايج ومشان هذا يسكسي غير حريق وزما خشات تواريخ بابا ذمة متان نش خزاغ ذيسن لابد يخص الاخذ بالاسباب واجب اثناوي غا سبيطار ماني تعالجن ثاني تنقيد تم زواروت. النقطة يخص غادي غعاود بالليل المستشفى المسجد نيغوني الزثير قهوان امين نيغ الزثير جليسيا وني قد تقناس الاسير الناس وديري مركز للعلاج واخا هذه يري مركز للعلاج والسيدي 5 المراكز يديويا مرة هذه يري معززين الاسيرة باش يوذانا طرحنا التافل ماني غتعالجن واللي سنيزي السوارغ نتمازيغ أخاطب به المسؤولة الأولى عن الصحة الدكتورة نسرين والدكتورة نادية البوطي فينا المديرة والمندوبية يخصها تقن الدور نصل في أقصى أني تخاسي برلمانيين ذني تقاغسي برلمانيين نغي عزن ماني هجان قاغس ماني تسل أسماء ماني هجي ذا يا بارشان ماني هجي ذا يا بارشان ما يمي بوركي تتغويث وتضر فرصة باش تباند ماني تجيد شكني خشم أليلا أحكيم ونحذي الشا سؤالات ولكن النتيجة واحد جيشا نحتاج النتيجة ماني تجيد فاروق الطاهري يتمثل المجلس الحكومي في شخص العثماني ماني تجيد ابتسام من الراس يتجقشم في الأغلبية الحكومية ماني تجيد مصطفى سلامة واش نزري قاع ذي الدنيا واش نأخمي وذا الجيد
أخمي وذا ثيميذ أخمي وذا ثغريض أخمي وستكيد شك جا ممثل هكا شك ذي الأغلبية وذي الحزب نقارس نشين الحزب يتجا غاتفوس أداني غاد ماني تجيذ عبقى دار سلامة ماني تجيذ تما إنخ السوارغ لا حول لنا ولا قوة إلا هكذا منيني اصحوا الضمائر اخص الضمائر تصحانت فنقيت نغني ماني تجيم رؤساء المجالس الجماعاتية ماني تجي ضفوطات مستشفى الحسني استفاد من الزايس طاوان بلينتا ماني تجي ضبجعيت مستشفى الحسني استفاد من الزايس طاروان النضوى ماني تجي مرة ثوم ماني تجي ذا فنة ماني تجي ذا محمدي توحتو حساني تقاغس الله يشافيك قولاش قاس زي الجرعة كورونا ماني تجام ماني تجي ذا الطيبي ماني تجي ذا الطيبي سيسم 5 الولايات على رأس الجماعة هو تستطعم مشى أتعظم من المستشفى النية المستشفى يكمر خغاس عامين يبدا تجينا الناس 2011 حشومه وعيب وعارة تسور كرئيس جماعه ونشغاري المواطنين انو اذا يجين تقف ويعصمغ بو المستشفى وانت هذيش الاشكالي مغاص والطاس نقطة وثلاثة قاغثني يثما أزف خبرا سعيدا أسنيني خرم وجن بحا خص غادي ريغ إيجابي هذه ريغ إيجابي كتار قاغثن بأنه يثما ثنقضي الدريوش توغا مستعدين أذكنيجن الشكل نضالي أذفغن دي مظاهرة غا المستشفى يجين دي الدريوش يسبديثن العامل ذاني تقاغثن بأنه نتلقى الاتصالات زق برلمانيين زي بعض البرلمانيين بين قوسين وتجيبهم مرة باش لكي لا نبخس الناس أعمالهم مريق جيت تصبحان تسنيني جيت تصبحان نتلقى اتصالات زي ليلى أحكيم زي فاروق الطاهري زي ابتسام مراس اننا نغ بانه المستشفى ندري واش ذي المستشفى القرب نزيو اضيازم ذي الغضون نشهارة اضازمن مش اسغقنا ضازمن او مينير حرك شوية النعورة يثمثن السيورن برافو خوم كوري الجن دوريتك الا ونقابل اخطاء الا ونقابل شن حاجة لا علم لنا بها وربدا قاغوم أن يلفظ الإنسان بكلمة لا يلقي لها بال يهوي بها وبالمجتمع في الهاوية 70 خريفا ذا قاغسن بأنه المجلس للجهة الشرق نبيوي السانيتات مني غادي يحرك كنتمناو تحركوا كنتمناو الجهات ديال الشرق نقولوا ليها راه الناظور كاينه في الخريطه ديال لا ريجيون دوريونتال راه ما جيناش من المريخ راه ماشي ما كنهضروش الناس ديال الناظور كيهضروا الريفيه الغالبيه راه ما محسوبينش على وجده راه محسوبين على وجده وحنا راه الموارد ديالنا هي اللي كتخدموا بها الجهه الشرقيه كامله وبالتالي الجهه ديال الشرق راه غادي دير اتفاقيه شراكه وغادي دير اتفاقيه مع وزاره الصحه على اساس يوفروا الاطر الطبيه وتخلصهم الجهه الشرقيه وغادي يجيو يخدموا في لوبيتال ديال الدريوش وفي المستشفى القرب متعدد التخصصات في زايو. اذا هذه تحسب وكنحيي من هذا المنبر بحراره على الضمائر الحيه على اللسان المناضل الحقيقي الواعي بالفتنه وبالحكمه. اما البلبله وتسويق كلام مزيف وترهيب الناس لغرض اخذ اللايكات ولغرض يعني اخذ الجيمات وباش تبان كمناضل ونتاديش الخطا امغاص والتصيخ خصها نحاربو وكيسنق القطيعه ما يمساو غامو لانه ثغويت السمرمي تبدا يتما تبدا ذي شغان ثلاثه ون الناس نخدمي توان تصفاق الدكاتره نقارس شكرا لكم ورخو اسنيني شكرا لكم خل مجهود التقم رغم قله الامكانيات ولكن داروا مجموعه من الاجراءات في الخطه الاستعجاليه تقود العامل سمات الناس مش لهم دنيغ انه البلوك العمليات يدور كوفيد مش لهم دنيغ بانه المستعجلات تدور كوفيد مش لهم دنيغ
تروماتولوج إذور كوفيد مش لهم دنيق الأسرة الإنعاش عاف عنطث منايا يوزد واجبو يوزد اعتباطي يوزد ستغوي ثنيا يتماسو يتماوى تبخي ثغورة ذيج المجهود نشان يجن يوزد زي الإعلام النزيه يوزد قوذاني يجين تغوي ثنسن زي شهان ثلاثة باش ونسيورتي وتجيبور نهارا أسنينين يوذان قاكثان قال الله يحسن عاون هذا مديني بأنه بلجيكا يتجا دولة أوروبية عظمى تسكاي مهراش الناس غا هولندا تسكاي مهراش الناس غوليمان من غايني غنش ذاني تاخ المغرب مي قاد المغرب قارب دان تستوار نقارس قاد المغرب دولة نامية واخا اديني غش تنقيت النغنية ذاني تدعت مغرب بعض الدكاترة ومن هذا المنبر غنهضر باللسان امازيغي وبالانسان اللسان العربي. كاين بعض الدكاترة غفر الله لنا ولهم والله ما كتحشموا، اقسم بالله ما فيكم ذرة انسانية، والله لا علاقة لكم بمهنة الطب ولا بمهنة يعني خير اسلاف هذه الامة، لا علاقة لكم لك الطب لك الانسانية لك الاخلاق النبوية لك الانسان ناري فيه. كيف يعقل الضبيب هذيك شهادة يتجسرت في كميديكال هذيك رخصة بأنه يهرش وانت ويهريش ثاني تحشومة وغانغي سماون نوم وممكنك انه نكشفك الزمان لأنه سبيطار خميستو سبيطار الحسني نيغسوا رخشان سبيطار نسن بأنه ذيني العقلية مش لهم تقاغر بدا ذيني ربعاض أثني يحفظ سيلا ربي العالمين دنيا وآخرة، ولكن ذيني ربعاض غفر الله لنا ولهم والله يهديهم. نقاغس نخذ الشدائد تمني غتسترجع من الضمير نوم والتسمة تعاون ميا يتماثهم لأنه تمتن الأسر النظورية والحمد لله أو من يغجموا ور النغلين الحمد لله قينقص لوطو لامور إني تمتن قنقسن باش تكمذير عقل النظوة قنقسن إني تمتن، ولكن قاغس نكورماني وبنادم كورماني وبنادم نصرع الزايس غاز بيطار قادين وذان تلقى الاتصالات نسن يشيدون وتصفاقن وقارش الله يرحم الوالدين يوذان يخت من دي سبيطار وقاغبوا ذيني بو الفساد قديني معشعش الفساد قاغاسي يقشاون، ولكن قاديني وذان نزهاء شرفاء خدمن تابرات نسن الانسانيه. ثاني تاخ ساتنيني سبيطار الحسني يتعزز مش لهم دنيغ سكيج الاسطول الاكسجين الجديد ماني يدور انه مش لهم دنيغ كذلك امشاني السرطان يتجسني تنقارسني برلمانيين دي ناثان وقف نغيما نقص الشعارات نغيما نقص الديسكو قنخدم الصحة نخدم باقا كورثة داث ثرو باقا كورثة داث امتى نصدر بحار خيوذان موثن السرطان ومين يتمتان السرطان كتاز قني يتمتان كورونا إني تمتان دياليز كتاز قني تمتان كورونا قاغسني يوذانا حان الوقت مرات غاكنيو طاروان النظار مع انه مشكوك ذا يوم لانه مرة ذورق هذيني والله مرة من توقيع غانغ ذيا الريف إلا مما كسبت أنفسنا كيفما كنتم يولى عليكم لن يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. توريد مروان صرح ذواتنا والله حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا وزنوا أعمالكم قبل أن توزن عليكم فكما تدين تدان. ومش حام دكاترة موذن ومش حامني من مرشحين موذن وقد ظريمذن ومش حامني يوذان يتجا منتخبون قاديس الثقة ضيعا الأمانية إن عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله أسحسث قد ونت الأصل المنتخب هاوني ذين قتي قذن وشاس 35,000 صوت هاوني ذين كشا 5,000 10,000 هاوني جا خانغ نهار يتمثلانو
اتق الله في نفسك وارجع. ونهار سبيطار حسني خميقاغ المبادره خصها تنك غتستورق شويه دروس، يعني باش توض نهار تو التبرات شويت لانه الخطاب كيف بالنبي صلى الله عليه وسلم وذن قارن السوارد جهدش المعرض، كيف بحبيب الامه، كيف بمن وطأ افضل من وطأت رجله على هذه الارض، كيف بالذي زكاه الله من فوق 7 سماوات وشرح صدره فقال ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك، كان إذا خاطب احمرت خدوده عليه الصلاة والسلام. الدين النق دين النصيحة، والدين النق لابد وجهك كالمنتخب. يكشاك ربي المسؤولية يا أنا أرى الله يجازيك بخير. كنحتاج أنه تقميج الخلية وهذا زدعاوذ، هذا زدعاوذ لأنه نحتاج المبادرات، نحتاج المبادرات البناءة يتجابوا دارها تصرح، نارا نحتاج ليزوكسيجين، يمكن ثاني رب ذرة نافعة، يمكن كورونا يقتي تصيد ربي العالمين ذي الابتلاء باش نعذر السلوكياتنا. ميمي مازيغ غاس لغة يعني نقارس الشين فرانسيس لا لونغ دي كاسور، ميمي ونقبربو الحاج تصبحانتي وياويا، ميمي نشي نبدا نحظايا ياويا. كنقولوا من هذا المنبر للمسؤولين وكنقولوا من هذا المنبر للدولة بأنه راه الريف ماشي ديال كونتربوند، الريف راه ماشي ديال الحشيش. خلينا من هذه النظرة السوداوية. الريف ديالنا ريف العز، ريف الشرف، ريف الاستقلال، ريف المحبة، ريف التضامن، ريف الأخوة، ريف يتجا الريف نسوق يخف النقص نضاع الريف نضار يخف النقص الصورة السوداوية ينتشي المجتمع الخارجي، نضار يخف النقص الممثلين ينسكا برلمان. واش الجنم ميسن سيديتك مداخلة لدي برلمان ويسين الجمع الطب طبيب ويسين الجمع الطبيب كممثل. واش الجنم ميسن سيدي غاس الشهادة نتقيث كمنتخب أكبر عمدة ذي الإقليم. واش ميسن سيدي أنه السيور خص المنطق نشين طار والنضاط توان قاريت نقارس قانت الشين ونيك غتسيو أنا ولد الناظور. حنا راه كنخدمو كذا، اش غادي تخدم؟ راه من قزم الوضعية. ثوز الفرصة كورونا تعذر السلوكيات، ثوز الفرصة يا كورونا نسأل الله عز وجل أن يرفع عنا البلاء وأن يرفع عنا الوباء وأن ينعمنا علينا بالأمن والطمأنينة والسلام والصحة. الوالدين نقبر لأنه إني جا ذي الأصل، إني جا قرة أعيننا، ذي جا نكون بهم أو لا نكون. ذاني تقارسني يثمثنا علينا بالثقة في أنفسنا أولا، والثقة بالناس خانق ديوسين. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. حاول، هي فرصة باش تزكي المالنش، هي فرصة قاريت ربي وقاريت النبي صلى الله عليه وسلم. إذا رضيتم بالزرع وتعاملتم بالربا أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم سلط الله عليكم أسقاما لم تكن في أسلافكم. قامرا خدمت الربا، قامرا وتزكيد، قامرا شكراك 70 سنة ذا المنتخب وتشدورو الفقير ماشي قاسي ربي واش دي الطاعون، ماشي قا ربي عز وجل وذاك دي سكبو السرطان، ماشي قاسي ربي واش دي سك ايبولا، ماشي قا ربي واش دي سك اكشوان إنوان، ماشي قا ربي عز وجل واش دي سك كوفيد، ماشي قا ربي عز وجل واش دي سكي سارز، ماشي قا ربي واش دي سك المرض النغني. فلنحتسب ونرجع وأنيبوا إلى ربكم واستغفروه إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمتدكم بأموال وبنين ويجعل لكم أنهارا. أيوذان قصح والضمير وتجيبوسي غيان نربلطاجية دي كان نهارا وتجيبوس اللايكات. الأصل هو أنعذر السلوكيات النغ، الأصل هو نعذر عريفين أنوش الصورة وريفين يجان عريفي الأصيل. وأسأل الله عز وجل أن أنفع. وقاسني يثمى بأنه قد تحليل قام وجود تحليل كورونا وني ويخصن بوذي راح غاوينا، والتحليل
غاس القيمه الناس مشكين مرضي المغربي كمر 700 درهم الانسان هذيك التحليل وني ويزمعني ذي رجل سبيطار حسني. والثاني تا وتمني غاديين المبادرات ونش استغرب كثيرا انه شان مرات في تيرين غوار ويحري نيغي تيري انسان يتعزش قاغسني يتمثنغ سامحكم الله ونكشين ثانية نحبكم في الله اخوكم مراد. جرعة امل وغدا ستشرق الشمس ونعيش في سلام. وقاغسني حذري نمارة هلا دير والدين نوم والثاني تقاغسن مرة يمثنغ يحنثنغ مرة الوالدين نغ اني احمد ربي اللهم ابدل لهم دارا خيرا من دارهم واهلا خيرا من اهلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقيهم من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. اني جنحيين قاسنا اللهم بارك لهم في عمرهم، اللهم بارك لهم في عمرهم في طاعتك وطاعة نبيك. مرة قاسن اكني وحفظ ربك كني ويتجتاج فوق الراس النق وني غادي شنباباس ذي ماس اسي السود نظام ذيني يجات السبب زي غيعفى ربي الله عز وجل الوباء. السلام عليكم خرمواج النبحار.